بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد أكرم الله. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا واحد الرولاي، يعني الرولي فولون، يعني هذاك الموتور. هو فيه هنا واحد الموتور ديال الباب أو موتور ديال النافذة كما نقولو حنا، مع باتري يعني 12 فولت، ومع هاد تيليكوموند راديو. عندنا هنا ام هنايا، وعندنا هنايا بلس والموان ديال 24 فولت. هذا هو الرولي. كنجيب البليس ديال 12 فولت كنبرونشي هنايا ديال لاباتري، وكنجيب الموان كنبرونشي هنايا في هاد الرولي. ومن هنا كنجيب هي ام، كيخرج هاد سميتها، هذا بحال الكونفيرتيسور، يعني كتدخل 12 فولت يقدر يخرج لك 220 فولت. هنا على هنا ملي كتكون هاد ام هادي راه 220 فولت. كنجيب الفاز نديرو مع الرولي فولون، يعني هاد الموتور هذا ديال الباب او ديال الدراج، وكنجيب البلس كنجيب موان البلس هو الاحمر غنديه هنايا، والموان غنديه بونشي مع هنا. وهادو راه داير لك واحد الحجره هنايا، يعني هذا تيليكوموند راديو باش كنتحكم فيه، كتحكم فيه بهذا هاد تيليكوموند راديو. الوقت اللي بغيت انا نحل الباب او سميتها كنت عبد تيليكوموند راديو. هما دابا قلنا هاد الرولي هذا كونفيرتي السور، غندخل ليه 12 فولت ديال الباتري 12 فولت، غنجيب البلوس غنجيبه هنا في الرولي، والموان غنجيبو في الموان، و كونفيرتي السور غيخرج ليا البلوس ديالو غنجيبو مع الرولي فولون يعني الموتور، والموان غنجيبو مع الرولي فولون ديال الموتور. وهذا واحد الحجره كتبان لكم هنا، هذا تيليكوموند راديو، من هنا غنتحكم فيه. غنورك على هذا غيهبط الريدو او الكراج اللي درتي ليه كيصلح لي هذا. غنطلع نورك على ها هما التيليكوموندات ديالو، فيه هنا واحد جوج ثلاثه ديال الحجره ديالو باش يخدم تيليكوموند راديو. Voici un schéma de relais volant un moteur de la porte ou de fenêtre. Et voilà le batterie, la batterie. Voilà le relais convertisseur. Voilà le télécommande radio. Ici nous avons le batterie 12 volts. Le plus va sur le plus 12 volts de la batterie et de le relais, et le moins de la batterie va sur le moins de relais convertisseur. Ensuite, il va sortir le phase et va sur le moteur relais volant. Et le neutre, si le noir va sur le relais volant. Ici, nous avons une batterie qui, ça veut dire ici, il y a un télécommande radio qui se commande ce volant, volet volant, ce moteur. Si j'appuie par exemple sur grande vitesse, petite vitesse, avant, arrière. Voilà la commande qui commande ce moteur. Ce moteur de relais volant du porte garage. Donc, c'est ce qu'il faut brancher. C'est un relais convertisseur, c'est un télécommande radio, c'est une batterie 12 volts ou c'est un relais volant. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi. Hey, tu veux. Hey. C'est un homme.
Steven Seagal, yeah. Ah, la sabe.